عارفين ايه هي شجرة الكريسماس؟ شجرة الكريسماس من أجمل وأهم الحاجات الموجودة أثناء عيد الميلاد، وده لأنها بتخلق جو من الفرح وبتخلينا نحس فعلا بالوقت ده. وشجرة الكريسماس بتكون شكل شجر الصنوبر وأرز لبنان، واللي اتذكر كتير جدا في الكتاب المقدس، واللي ليه شكل مخروطي. وشجرة الكريسماس في الأصل بترمز لشجرة الحياة اللي كانت موجودة مع آدم وحواء جوه جنة عدن، وكمان العليقة اللي ظهر جواها الله لموسى علشان يخلص شعبه وينقذه، وده بالظبط اللي عمله السيد المسيح بميلاده. وعلشان كده بنحط عليها انوار، لان زي ما النار في العليقه ما عملت لهاش اي حاجه، كمان الانوار بتكون منوره الشجره ولكن ما بتعمل لهاش اي حاجه. وتقدروا تعرفوا اكتر عن العليقه في حلقه شرح سفر الخروج كله في 10 دقائق بس الموجوده على قناتنا، شوفوها دلوقتي وتابعونا هناك. وشجره الكريسماس من زمان وهي موجوده في كل بيت، وده لان الناس كانوا بيقطعوا الشجره الحقيقيه ويحطوها جوه بيوتهم اثناء فتره الشتاء، وده علشان بتفرز ماده في الجو بتساعد ان هم يتعالجوا لو عندهم برد. ودايما بنلاقي فوق شجره كريسماس موجوده نجمه، والنجمه دي اشاره للنجمه اللي ظهرت للمجوس علشان تدلهم على مكان الهنا. ارجوك يا رب خلي بالك مني، احفظني يا رب، خليك جنبي وقف معايا، وابعد عني عدو الخير وكل افكاره الشريره، واحفظني من كل شر وكل هم وكل تعب.